اكو حرمة عراقية عندها 4 ولاد، 3 استشهدوا وظل عندها واحد. فيجيها صاحب البيت قاعدة بالأجار، يجيها صاحب البيت يريد الأجار، قالت له ما عندي والله، راس الشهر ينزل ابني وإن شاء الله ينطيك إياه. فراس الشهر جابوا بابنها على التابوت مستشهد. فتقول نزلوه على الرصيف قبال ابو الايجار، عذر ما عندي هذا وليدي خيباوع، يل تطلب 3 اشهر شريد انطيك وانا الوطن كاسر ظهري بالرابع. هذا الشار راس الشهر منه يخاف، هذا الشبع موت من امه ما شابع حنين، وهسه ذا يرجع يرد يموت اذا شاف امه صاير بيتها الشارع. مات وليدي خم جيوبه للدفان، شوف رويت به بلكت عدل راجع، بلش الوطن يغلط يحد دفنه وياه، والله ما عندي غير الشيلة والشارع. وطن بكل شي غالي وببلاش الناس، حتى الفاتحة إيجار بالجامع. يعني شوف الوطن اللي ما يعز أهله، يعني والله بالناقص مناني بنظري بيش كثير ناس هيك عايشة.